بالتواصل الاجتماعي يقلدونه. وش تأمرني انا حاضر، روح للبيت وانا جاي وراك. باوع، هسه الساعة ب2، لك مهلة نص ساعة، اذا ما جيت تعرف شو اسوي لك. يلا انسحاب. موسى، وينك موسى؟ ها يابا، شو تريد؟ شنو هذا الرمل على بيتنا؟ بويه، انت فايت من هذا الرجال وقايل لحج سميرة البيت راح يقعدون جوانا اذا ما نروح نعتذر من يمهم. امشي قدامي يلا. اهلا وسهلا، تفضلوا، ابو جوه. مساكم الله بالخير. الله بالخير والعافية عمي، اني جيت هسه اعتذر من يمك نيابة عن ابني، وابني هم جاي يعتذر من يمك. اما انا اخليكم على راسي، وانا ما اعرف هاي مال التواصل الاجتماعي وتليفونات، اما هاي المرة سواها، ثاني مرة لا يسويها بعد. انت تدري بيهم ذولا صغار، واي شيء يشوفونه على التواصل الاجتماعي يقلدونه. هي هاي بلوه من الله، نخابر اخوي نخابرك ما ادري شلون. يلا موسى، قوم اعتذر من عمك بوسي يلا. عم انا اسف وانا اعتذر، بعد كل شيء ما اسوي.